شوفوا انايا عندي نسيب كان يسكن معايا في الدار، ولا السكنة تاعي تاع ال social، نخلص الضوء، نخلص الماء، نخلص الغاز، نخلص كل شيء، وانا نخلص ديك المكتوب تاع la traite تروح تخلصه وتديه، وانا كاع ما نهدرش وساكته، ما يجي عندي تحد على خاطره هو. بصح اليوم راه داز ماني برا والسكنة على اسمي، وهذا باع لي خوالي الدار ما خلاليش حية، قش عنقي وداه الدار خاوية وقاعد فيها غير maçon يبني فيها. انا راني نشكي لربي وليكم، شوفوا كي ندير، ما عندي وين نروح، راني محقورة وراني نبكي. دالي سكنتي ما يسأل فيهاش دورو. انا ما عندي قواعد تاع الكريه، عندي تاع نهار اللي عطاوني السكنة، عطاوني كل شيء، واني قاعدة غير هنا ولهيه. ولو درت لكم ربي تشوفوا كي ديروا. يسكروا طردق على الناس. هاو كي ندير. يسكروا طردق على الناس. قولهم يسكروا طردق على الناس. ايه وين هو استكروا قاعد طرطق على الناس، قاعد الدنيا مبكيهم، هم يحوسوا عليهم ما صابوه شيء. زاد كملني انايا غير بنتي دالها 20 مليون ولا 30 مليون، وهنا والفاميلا هنا فاني دالها 10 ملايين. يقولهم نقضيكم وما يقضي والو، يقول لها نقضيكم وما يقضي، قاع الدنيا بكاهم وكاع راهم يحلفوا فيهم. وحسنها كاع وين راحوا علي الدار، وراني قاعدة غير في الزنقة ندور. هذه راني، هذه هي الشيء. حسبي الله ونعم الوكيل. انا نوكل عليها الله والكبده اللي راهي عنده هو ومرته. هذه بنتي بنت كرشي وغبنتني وحقرتني وبكتني وانا نمشي في الزنق. نتوما اللي تتولوا تطلبوا ربي معايا. هذا مكان، هذا مكان نقعد غير برا وانا مرة كبيرة ولا 80 عام نقعد في الزنقة. هو ذبحها.